نفخنا اشقد نفخنا، شفاد وي ذولاك؟ اقل شي على الاقل لا ننفخ بذوله، لا ضد ذولا انا ولا انا من ذولاك، بس خايف نعيد المهزلة الاولى. لا تسمونه ذيب، الذيب ياكل ناس، رعية انتم اذا مو غنم تصفوله، عن الله بشبر بالوصف لا توصلوه، يتوحش علينا وينغر بطوله، ومو على الرايحه وعلى الجاية تصفقون، ترى القبلة تسودن شي صفقتوله، احجوا له الصدق، قلوا له محتاجيك، انتخبتوه مو غصب هالمرة، قلوا له مو ترحوا له فدوه لو قعدتوا وياه وبس يكفي 10 عبوات ترحوا له. اذا منكم وبيكم ماكو داعي الخوف، الحليم اللي يفتهمكم بس تلمحوا له، اللي تفزع سلف مو الا صرخة بليل، ابو الغيرة وشهم يفزع الهلهول. الله الله.